السلام عليكم خوتي، فيديو جديد. هاد ال tenue جاني cadeau، واحد من المتابعين كان تواصل معايا، قال لي اعطيني العنوان ديالك صيفط لك واحد ال cadeau. صيفط لي كره جديدة ما منفوخه، صيفط لي هاد ال tenue ديال الجيش الملكي، فاهم؟ جاتني واحد الفكره، ما كرهت تعطوني شي فيسبوك ولا شي واحد كيبيع شي store كيبيع التونيات ديال المغرب، ديال البطولة الوطنيه، كلهم كلهم، الكوكب المراكشي، الرجاء البيضاوي، الوداد البيضاوي، الاتحاد طنجة، الحسنية أكادير، كلشي، حتى ديال اولمبيك اسفي، ديال كلشي. بغيت نطلبهم في دقه باش مرة مرة في فيديوهات الجايين نبقى نلبس التونيات ديال المغرب، احسن لي من نلبس التونيات ديال دول اخرين. وصراحة الراي ديالي انا في هاد ال tenue بيني وبينكم مهيب، شوف من بين افضل، يعني نقدر نقول لك من بين افضل خمس تونيات في البطولة الوطنية هذه، على حساب اللوان الصفر، على حساب الخضر والحمر، على حساب حتى هاد الكحل عطا واحد الهيبه. شوف من الفوق، شتي مجموع. شوف انا كنعشق جميع الاندية ديال البطولة الوطنيه، ما متعصب لحتى نادي، كنستمتع كنتفرج في كل شيء باش ما يمشي شي واحد هاك. بالعكس مالو tenue زوين، طلبني مولاه قال لي تلبسو دير فيديو زوين، وانا عجبني نكون معكم صريح. وغادي يجيني ديال الوداد وغنلبسو، غادي يجيني ديال الرجاء ونلبسو، يجيني ديال الحسنية اكادير نلبسو، الكوكب مراكشي نلبسو، كل شيء غادي نلبسو ويكون محتوى رياضي زوين.